اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صباح أمل، صباح جديد، صباح تفاؤل. بسم الله ما شاء الله، الله أكبر. حبايب قلبي، البط اللي كنت موريه معاكم اهو. بسم الله ما شاء الله. الخلطة اللي انا وريتها لكم انا لسه مش فطرتهم، هوريكم الوقت هنعمل لهم ايه. بصوا حتى لسه هنضف تحتهم اهي لحال الاكل بتاعهم. الوكل اللي انا بحطه لهم اهو لسه ما حطيتش لهم حاجه اهو. بصوا بالمنظر ده كده اهو تحتهم. انا لسه هروج بقى تحتهم واكنس واحط لهم الوكل بتاعهم كده اهو. بسم الله ما شاء الله. بصوا البط اهو معداش عليه شهر او 10، يعني شهر او 35 يوم، وبسم الله ما شاء الله. يعني البطة بسم الله ما شاء الله عليها يعني اهو يا حبايبي. ربنا يسعد صباحكم يا رب، وربنا يا رب يرزق كل من شاء يا رب. ربنا يرزق كل من شاء يا رب. اهو بالمنظر ده كده اهو. انا هوريكم الوقت هنعمل لهم الوكل ايه وهنعمل لهم ايه اهو. بصوا هروج تحتهم وهرجع لكم تاني اهو يا حبايبي. دولي برضو اهو لسه برضو هروج تحتهم. لسه برضو انا ما فطرتش حاجه اهو. لسه الجور بتاعهم كلهم فاضي اهو. بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على النبي اهو. ده البط اللي كنت صورته معاكم قبل كده اهو. اهو يا حبايبي اهو. ربنا يسعد صباحكم يا رب جميعا اهو. بسم الله ما شاء الله اهو. برضو على الخلطه اللي انا عاملاها يعني بسم الله ما شاء الله. يعني النتيجه عندي مذهله يا ربنا. يا رب يزيد ويبارك يا رب وعليه. وربنا يا رب يرزق كل من شاء يا رب. ربنا يرزق كل من شاء يا رب، ويرزق كل واحد يا رب، ويعين كل واحد على قد حاله يا رب. اهو يا حبايبي اهو. بصوا انا نقلتهم من المكان اللي هما كانوا فيه الاول وانا جبتهم هنا. دي البطه اللي كنت مصورها لكم قبل كده بتبيض اهي. هو عشان انا طلقها معاهم يعني اهو. بسم الله ما شاء الله. هوريكم كده الخلطه اللي انا هوكلها ليهم كده وهنعمل لهم الفطور مع بعض. انا هجهز كل حاجه وهرجع لكم تاني عشان الفيديو مش هطول عليكم يا حبايب قلبي. ربنا يسعد صباحكم يا رب اهو. اهو يا حبايب قلبي انا عملت معاكم الوكل بتاع الطير اهو. واللي احنا متعودين عليه طبعا اهو. اللي بيطهر معدتهم وينظف معدتهم وخليهم يمشوا في وشهم حلوين بعيد الانفلونزا اهو. بصل كان في طماطميتين. الطماطم حلوه جو برضو بتطهر برضو. وادي ليمونه عصرتها برضو لهم في الوكل اهي. اهي يا حبايبي اهي. اهو. وده بقى الرد على دشيش على علفة زي ما انا موريكوا قبل كده الخلطة اهو. بسم الله ما شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد اهو يا حبايبي. بصوا كده اهو. اهم حاجه الليمونه تعصرها حلو. الليمون ده بطهر معدتهم خالص كده وبنضفها. والفلونزا من عدوى الفلونزا ولا من حاجه اهو. بصوا يا حبايبي اهو. نحط لهم بقى كده وياكلوا اهو. وادي واكل البط الصغير التاني برضو. خلطت لهم برضو بصلتين اهو. اهو اهو برضو. بصوا ده باقي اكل كان باقي حدانا اهو. اهو بصوا علفة على دشيشة على بصل على ردة على فول صويا اهو. اهو يا حبيبي اهو. في مكون بقى سحري بقى احنا كنا بنرميه كل هيتنا وهو اصلا حلو جو للطير وبنضف معدتهم اهو. بصوا المكون ده ايه. بصوا بصوا معايا هنا ايه. دي زفرة السمك اللي احنا كنا بنرميها والشوك والكلام ده اهو. بصوا دي مفيدة جدا جدا للبط اهو. اهي دي بتخلي معدتهم نظيفة مية مية. يعني مكون احنا كنا بنرميه كل هيتنا طبعا. زفارة السمك دي بنشيلها وبنرميها ما بنحطهاش للطير. لا انت لازم تحطها من يوم ورايحة. بصوا ده ينحط. هما بياكلوا الحاجات دي. مش تقولي فيه شوك ولا حاجة، لا هما بياكلوا الحاجات دي اهي. بصوا هنعجن مع بعض الخلطة دي وارجع لكم تاني.
اهو كده يا حبايب قلب، اهو حطيت لهم كده الوكل بتاعهم اهو. بسم الله ما شاء الله، ربنا يزيد ويبارك يا رب اهو. بسم الله ما شاء الله. ودايما تعطر لسانك كده بذكر النبي كده عليه افضل الصلاه والسلام، ونقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. هنا عملت تحت وما هو ما فيش حاجه اصلا، هو انا بنضف اول باول ما فيش حاجه اهو. وادي الاكل الوكل بتاعهم اهو. بصوا بصوا يا حبايبي اهو اهو اهو. بصوا ادي البصل على العلفه على الدشيشه على اهو. بسم الله ما شاء الله، ربنا يزيد ويبارك يا رب اهو. وبسم الله ما شاء الله، انتوا شايفين النتيجه اهي اهي. هنحط للبط التاني بقى وارجع لكم تاني اهو يا حبايبي. رجعت لكم تاني اهو بعد ما عملت اهو. ادي وكل الطير اللي انا عملته اللي معاكم اهو. وادي البرسيم قدامهم، لازم تحط لهم برسيم كده بدل فيه خير اليومين دول اهو. وادي الميه بتاعتهم اهو. وادي البط اهو اهو اهو. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. وادي المكون السحري اللي انا قلت لكم عليه، جربوه وانتوا هتلاقوا بطكم بسم الله ما شاء الله هيمشي كده في حاله اهو. وانتوا شايفين النتيجه من الخلطه اللي انا موريها لكم اهو. بصوا احنا هنحطه لهم كده اهو اهو. هم هياكلوه الوقت اهو. هيجوا الوقت اهو اهم يا حبايب قلب اهو. ربنا بسم الله ما شاء الله يا ربنا يزيد ويبارك يا رب. ما تنسوش يا جماعة تدعمونا بلايك واشتراك للقناة لو سمحتوا. ما تبخلوش عليا، انا لسه القناة بتاعتي صغيرة عايزة بس اكبرها معاكم ان شاء الله. كل واحد شاف الفيديو واستفاد مني اي معلومة كده يشير للقناة بلايك وشير اهو اهو. انتوا شايفينه كلوه اهو. ده بقى اول ما بينزل بقى معدتهم بقى بنضف اي حاجة بقى، كل حاجة في المعدة بينضف اهو. واللي عايز يجيب بط يا جماعة يا دوب يا دوب يا دوب، يعني أنا جايباه بدري أصلا لرمضان بس يعني عايزاه يستوي حلو كده عشان أذبحه على رمضان يبقى كويس. وفي ناس بتجيب اليومين دول برضه اه. بسم الله ما شاء الله. البط حلو اهو ورايق من البصل ومن من اي حاجه، احنا مش بنرمي اي حاجه. برضو قشر السفندي برضو ولا البرتقال برضو نفس القصه برضو، ممكن تحطي ليهم برضو بياكلوه اهو. نقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اهو يا حبايبي. النتيجه ظاهره قدامكم اهي. ما تنسوش يا جماعه لايك وشير للقناه لو سمحتوا. انا لسه فاتحه قناتي جديد والله، ومعلش لو الاضاءه مش حلوه عندي، انا والله لسه ما دخلتش ميه ولا نور، ولسه ربنا يرزقنا ويرزق كل من كان يا رب. نقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. استودعكم الله يا حبايبي. ما تنسوش كل من شاف الفيديو كده ربنا يا رب يرزقه ويفك كرب كل من كان يا رب. أي حد عنده كرب ربنا يفك كربه يا رب ويرزق كل من شاء يا رب. استودعكم الله الذي لا يكره على مكروه سواه.